بسم الله بديت وهو خير الحافظين وعلى نبي أنا صليت. حين صلاتي أنا عليكم طليت طليت عليكم طلة مطلة بنت إن شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم في هذا الفيديو ومطولش عليكم. جيتكم في صوالح الكوسميتيك اللي يبغوهم النساء. وما نكذبش عليكم، حنا ما نعشقوا في حتى حاجة، هذا هو عشقنا المواعين والكوسميتيك وصوالح النقاء. بيان سور بغيت نقول لكم جبت لكم صوالح دي كام دي بارفان دي ديودورون دي تروك مانيفيك. اقعدوا معايا في هذا الفيديو غادي تشوفوا صوالح توب دي توب، ولو بري هو الشوك دي شوك. بغيت نقول لكم تعازينا الخالصه للجزائر تاعنا بزاف. باش ما نزيدكمش الحزن روحوا معايا تشوفوا. دخلنا هادو لي سيرفيات، هادو خمسة مع بعض جايين حنين شابين، تسحقيهم تمسحي بهم العرق، تسحقيهم تمسحي بهم الرقبة تاع البيبي ما يجرحوا ما والو، تسحقهم المرأة العروسة اللي تكون دايره الجهاز تاعها، فيهم لي كولور فيهم لي موديل. تعجبني الحنية تاعهم بزاف حنان، وكي تغسليهم بصابون الطرف ما يخسروا ما والو، فيهم لي كولور توت لو تيب دو كولور. يديروا 20 ميل خمسة مع بعض. عندنا زوج 15 ميل تاع لي لانجات، زوج 15 ميل راهم برومو كيما راكم تشوفوا. هادو صون الكول فيهم 72 حبة بالفيتامين او، كيما هكا تدي زوج ب 15 ميل. ندخل لكم في المفيد، ارواحوا معايا في المفيد. اللي تبغي لي كريم تطلي في يديها في كرعيها حاشاكم. كاين ضوف هادي تاع لاسوا، وكاين ضوف تاع الخيار كونكومبر اللي تبغي ماشي مشكل دير غير 12 ميل. لوفيليا تاني ما ننسالكم الشامبو تاع الوفود يدير 10 ميل. وزيت تاعها راهم كتعودوا مالوغوزمون. غادي نقول لكم تاني دخلنا لكم هادي كريم دو ماشي بالكروطه شابه بزاف، دير غير 10 ميل، ديرها لكرعيك ديرها ليديك شابه بزاف ومسيته انا. دابري مو شابه هادي بو بارفيت ماسك تاع الفحم، شباب بزاف يقلع لي بو نوار نيتوايون كلشي كوماج او ميم طون يقلع لك الشعر هذاك الزائد. رحمي ديريه رحمي يدير 33 ميل وحاجه شابه بزاف. غالبا باش نقدر ندير لكم اون ديريكت، راني نسجل لكم باسكو فريمون راني عيانه وراني mal à l'aise. C'est pour ça راني ندير لكم كيما هكا. هادي فينيس ديبيلاتوار دي بوند ديبيلاتوار سير، هادي بور لو كور اي بور لي جامب او ميم طون، للكرعين ولا للجسم. هادو شابين بزاف ما يدبروا ما والو، قادره تقطعيهم تاني وتقلعوا بهم شلاغمك، علاش لا تستحقيهم سيتو وحده عروسه تستحقهم. شابين بزاف. ابخي هادو لي بوندلات ديري الزيت تاعهم تكون نوريه لكم. هذه ليا شابه بزاف راها معروفه اندريا دوتي، فيها الكريم نتاعها هذيك البودره، وديري لك بلسم يعني كل بيودام تخلطيه معاها باش ما تضبركش. فيها الأ وفيها البي كيما راني نوري لكم في الصوره تعبر على كل شيء كما راكم تشوفوا. نخلطوا شويه من الأ ونخلطوا شويه من البي، كي تقلعي وديريها وتابليكيها ما تخليهاش بزاف كتبين لك تما، تخليها واحد 3 مينوت ماكسيموم. موراها ديري لك واحد الزيت هو سي، هذا اللي راكم تشوفوه. ديري شويه في شلاغمك او بيان ديري وين قلعتي بها ديريكتومون. لا ما قديتيش تشري هذا مايلا ايبيلاتوار سوان، هذا زيت سبيسيالمون باش ما تنضبريش. شباب بزاف يدير 22 ميل بصح شباب وترحمي مدام. دخلنا في لي ستيك فاليس كيما راكم تشوفوا فيها دو تروك دو يدير 24 ميل شابه بزاف او ميم طون ديرها في لي زون انتيم تبيض وحاجه مانيفيك. دير 25 ميل قلت لكم 24 ميل معليش يجوز حالي الغلطه زلت لسان. هذا نيفيا 28 ميل تاع ام ستيك ام 28 ميل، فيه بزاف الانواع، فيه فريش فيه كول فيه بزاف صوالح. هذا صابون كيما راكم تشوفوا 38 ميل سيلفر باور، كاين كول كاين بزاف الانواع. جيبي حمى كتافك وروحي تقلشوه لك ويليام غاني عن التعريف ودوف كار شباب بزاف يدير 40 ميل. نيفيا فام راها كاينه ستريس، كاينه دريم، كاين كوتون دراي، كاين كوشي سانكس 40 ميل، ريكسونا 34 ميل سافونات بيان سور كيما هكا 28 ميل في الليكيد نيفيا كيما راكم تشوفوا 28 ميل تاني في الحليب
تاني فينيس غني يعني تعرفوا نموت عليه، انا عشقي الفينيس، وندير الاورانج بزاف، انا ندير الاورانج بزاف. وهذا كيدير 14000 ثاني. هذه انتيمو، حنا نفهمو الريحه تاع انتيمو 35000 وكوتون تيج 4000. دخلنا هذا السوان تاع الشعر وهذاك الفيتامين تاع الوجه، حتى ديري في شعرك في الشامبوان في الصباغه كيما يبغي قلبك. روحي عندي ونفهمك ونعطيك بالديتاي. زي مدام لو ليتكار راه عندنا في الابو سعد، وفي الكاريسانس راه عندنا لي بارفان كور بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. كاع مخرجها ابو سعد بزاف شابه، سيتو هاد البلو قنبله شابه بزاف. كي ديريها يقولوا لك مدام شراكي دايره ريحتك راها تفحفح يا زينه روايح. دير 65000 ولا 62000 والله ما نكذب عليكم، جبتها جديده بصح انا نهود لكم تعرفوني. عندنا البامبوش يدير 35000، تري شوب يدير 35000، كلير يدير 25000 20000. هذا تشولدرز 23000 صغيره، 39000 كبيره، ولا كام الخادو كاع دير 40000 بيبي. تاع فحم، زيت زيتون، تاع زيت الخروع، كامومي، تاع الكيوي كيما بغا قلبك، تاع الفحم حبه السودا اللي خرج جديد هذا بيتي مارسيي او مون ديو جبن بزاف. يدير 28000 شامبوان، ابري شامبوان 35000 سواليز 24000. الصيف 44000 و الصيف كبيره دير 64000. كليس 25000 وفي النويفو يدير 28000. الزيت تاع جونسون يدير 34000. كاين الفيف انتي شوت يدير 55000. فينيس تاع الشامبوان بيبي يدير 10000 ميكسا 42000. وال سونسيلفات في الكاليديرم يدير 48000. كما راكم تشوفوا راني منوعتها لكم في الريكسونا 31000. اللي بغاها قلبك شاور مسك كيما تبغي بينك وشي كاين وشويه 39000. يستغفر الله 40000. ريكسونا غنية يعني تعرف النخطة او كوت كالان او مون ديو نموت عليها 42000. النخطة بيتي مارسي تاني شابة ودايرة البعوز دير 38000. 33000 اللي بغات ريحة الصابون دير انشونتور شابة بزاف وبورجوا تقعد غير جوا كيما قالك 50000. نيفيا دير 38000. فامو اوم ريكسونا اوم دير 34000. الدوف دير 38000. نيفيا جيل دوش دير 33000. 52000 لي بيبي. و بور لوم دير 33000 جيل دوش و 30000 الشامبو. فاميلي فينيس كما راكم تشوفوا يدير 28000. غروند بوتاي جي ام يشد لكم غايه، والغسيل تاني غايه. السيوس 40000 كيما راكم تشوفوا كاع الانواع وكاع الاشكال بيه بالابخي شامبوان. توف كبيره 39000، الصغيره 33000 وجل دوش 33000. ولو لي تكار لو لي دوف يدير 50000. كيما راكم تشوفوا هنا الانواع والاشكال تاع النيتوايون تاع لابو، جل نيتوايون اوميسيلير لي على المكياج 22000. هذه راني دايها منها وحده انتيم، جل انتيم تغسلي بها سونسيتيف ماد ان ايطالي غير 15000. رانا دايرينها برومو كاع انواع لي غوماج كيما راكم تشوفوا راني دايره لي بريم مانيش قاده كاع نقول بالديتاي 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 باش ما نطول لكمش الفيديو. يروحي عندي مادام نقليشك نردك عروسه، نردك بتيت، نردك مانيفايك. المهم عند زلاتي مانيفايك توجور ستيكي ماكيي توجور ما مهم شبه نقولك نعطيك دي كونساي اللي نعرفهم واللي نخد عليهم باش نخرجك ان شاء الله اون بوبي. هذه نيغرو 50000 اوت كولون ديروها ورحموا عليا تاع لي زارغوم فات التلفه فات التلفه. هادو لي سيروم بور لي شوفو. كاين لي شوفو سيرك، كاين لي شوفو اللي راها تتقطع لها شعرها اللي هتقطع شوفو ماشي شوفو كولوري شوفو فريزي شوفو كيما يبغي قلبك. راه عندنا لي سيروم. هادي دياديرمين اللي خرجت جديده بريسيوس غروناد. هذا تاع الرمان شباب بزاف راه عاد اكسبير راه عاد بيبليسيتي هي والانتونس قنبله تاع جمال خرجت جديده وراها دايره البوز. هي وسوا تاع نيفيا هذه 50000 تاع نوات كوكو كما راكم تشوفوا، و 13000 الترا دو منه تاع الشعر ومنه كي تجوا عندي نعطيكم سر. هذه ديودورون غير 10000 وانا راني ندير لا فيرت شابه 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 ريحتها 10000 هيمالايا اللي تعرف لا غام هيمالايا شابه بزاف. هذا الصابون البلدي ماذا بك في هذا الحمان غير طليه بلا ما تحمي في الحمام تكيسي عادي يدير غير 10000 بالزيت زيتون يا جوز حلال. دير مومات صافو ليكيد شباب بزاف ايطالي غير 10000. وكما راكم تشوفوا تاني فينيس غير 10000. حاجه قمه قمه قمه. سواليس يا جلدوش نشربوه كتر من الماء.
رانا نستعملوه كتر من الماء، يدير 22 هو وإيتينيا اللي بغات الزواج تتقدم رانا جايبين لها فاني والبامبا تقعد ريحتك فاني. وجبنا لكم لي ديودو سي تو فينيس تروبيكال، تهبني هي واللوفلي. دايره البوز تاع قليلين مساكين بصح ريحتك تقعدي مانيفيك. رانا جايبين تاني تاع الحمى الكتاف ديمين محبوب الجماهير، وهذا 17 ميسيلير فينيز. وجلدوش تاني فينيز غي ديمين عن زولاتي بيان سور القليلين المساكين مرحبا بكم توجور. هادي برومي سوار ديودو بارفان. خرجت روحوا شموها. اش باغي نقول لكم؟ قراف شابه 33 سايرو كما راكم تشوفوا جلدو اسبانيا. الماريا بيان سور هادي تاع لي زافوكا دلالي يديروا غير لي زافوكا شابه بزاف. وهذه كما راكم تشوفوا بيبي بلاك مان وكاع شابه شابه شابه. ما نشكركمش حتى نتوما تشموا تعطوني رايكم لي ستيرين راه كاين، بامبوش راه كاين، كاع الانواع راه كاين. كما راكم تشوفوا ابو السعد راه كاين، الكاليديرم راه كاين، والسوما الارض توجور في البرومو توجور في في الصال توجور باش نفرحكم توجور باش ندير لكم خاطركم وتدعوا لي ما ننساش على على هاد الحاجه اللي جاتني مرا وشدتني نسيكمش. نروحوا لي دونتيفريس. 10000 بوسادون غالبي 30 25000 كولغيت 30000 سا سوداين 43000 سوان جونسيف. وكاين سوان كومبلي اللي يبغي هذه تاع الفحم دير 15000 في الاكسترا. وكاين تاع 10000 كيما هذا دير فيفا درته هو اش غسلت بيه في 2015 2014 يدير 13000 للحبه. دوف 9000 للحبه، نيفيا 13000 للحبه.